ممكن الارتفاع بالأسعار يخفف شوي من التهريب. بسوريا السعر الرسمي 140 ألف، والسعر الغير رسمي بالسوق السوداء ب220 وب240 ألف. بس هل يا ترى نحن راح نبطل نشوف طوابير على محطات البنزين، وتصير كل محطات البنزين بكل لبنان عندها بنزين؟ انا بشك بهذا الموضوع. وعلى السلطات المراقبة والرقابه بلبنان انه يضمنوا كل الكميات اللي عم تنحط من قبل الشركات المستورده بالسوق المحلي توصل بكاملها لكل على محطات البنزين. اللي ما بيقدر يدفع حق التنكي، إذا كان حق التنكي 200 ألف ليرة، حيبطل يستعمل سيارة بنزين، حيستعمل شيء تاني.